هذا اكو شايب قاعد بالقرايه، الملا جاي يسولف، هو مندمج وياه، سولف على بطولات الحسين ارتاح شوي، سولف على بطولات ابي الفضل العباس ارتاح ازيد. لهناك قال انقتل ابو الفضل العباس، استهبط. لهناك قال انقتل الحسين، استهضم كلش. لهناك قال انسبت زينب، بعد ما تحمل قام وقف قدام الملا قال له انا تمنيت حاضر والاولاد وياي، ونغط بالفشق نتحزم وحفاي، الشمر من كونه زلمه يوقف على الماي، لو شاف اخمسها على متوني، انا المومن ذبحني وروحي يجويها، قال حسين وحده وقلت راعيها، بس من قال زينب قوطره وبيها قلت الطف مال ام حديبه.